كيفكم يا صحابي؟ اليوم في فيديو جديد طبعا معاكم. واسفه جدا ان انا هنشر فيديو، بس عايزه اقول لكم بطريقه جدا سريعه جدا. واليوم احنا عايزه اقول لكم بفيديو قصير جدا اني انا تحطوا اعجاب، اشتراك في القناه، تفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. وعايزه اقول لكم حاجه جدا، اني انا مش زمان جدا مش عملت فيديوهات، بس اسفه، بس انا هعمل لكم فيديو بكره ان شاء الله. انتظروني بالأربعة العصر اكيد، ولا بالثلاثة الظهر اعمل لكم فيديو عن لعبة ماينكرافت. مش اتأخر كتير بس مرات عندي حاجات، ومرات اروح على اهلي وكذا. وانت بتعرف انت بتعرف جدتي بتعرفوا يا جماعة، كل واحد عنده كده. وعايزة اقول لكم اني انا هسوي لكم ان شاء الله بكرة فيديو كده بالثلاثة أربعة، ما أعرفش الصراحة، بس إن شاء الله هصور لكم فيديو وكده. وعايزة أقول لكم تحطوا لايك، اشتراك في القناة، تفعيل الجرس حتى يوصل كل جديد عندك. ونوصل إن شاء الله على 20 مشترك، 200 مشترك صراحة، لأن انتوا ما وصلتونيش 200 مشترك، بس عادي ما فيش مشكلة، بس تحطوا لايك للفيديوهات دي. وإن شاء الله أعمل لكم فيديو وأقول لكم حاجة، وهنكتشف أشياء جديدة بلعبة ماينكرافت، مثلا أسرار وأشياء وكده ما حدش يتوقعها. وإن شاء الله أسوي لكم إياها الفيديوهات. وقبل ما ننهي الفيديو تحطوا لايك، اشتراك في القناة، تفعيل الجرس حتى نصل كل جديد على قناتنا. 200 مشترك بسرعة جدا.